بص انا متقل عليكم في حوار ايران ده، بس انا عامل معاكم واجب والله مش في اقل من 6-7 حلقات كمان، واختصرت لكم الليله كلها في حلقتين 2 بس، وده لان الموضوع فعلا مهم ولازم يتفهم بخيره وشره، ولان في ناس النهارده بتشوفني لاول مره وما تعرفش مين ده، فاحب اعرفكم بنفسي. في شاب اخواني اسمه عبد الله الشريف، في ناس تشوفه كده هو كان بيطلع يعمل فيديوهات على اليوتيوب مسمي نفسه الشاب اشرف. ورونا صورته يا جماعه عشان الناس بس تبقى شاب اشرف. شاب اشرف ده شاب اخواني عتيد الاخوانيه، بدا حياته سواق تاكسي. فشاب اشرف ربنا كرمه ساب التاكسي وبدا يشتغل ويعمل فيديوهات على اليوتيوب معتقدا ان دمه خفيف. هذا الشاب اللي بدا حياته سواق تاكسي وبعدين يعني ارتقى، موجود دلوقتي فين؟ موجود دلوقتي في لندن. مش بس اخواني خد بالك، لا ده عتيد الاخوانيه كمان. كلنا عارفين ان اللي بيخش الاخوان بيعملوا له اختبار بعد اول سنه اخوان، واللي بينجح عندهم بياخد الاخوانيه اللي هي الشهاده بتاعتهم. انا بقى بعد الاختبار المرشد بص لي كده وقال لي لا يا عمر اسف يا حبيبي درجاتك وحشه، انت عتعيد الاخوانيه. هم بقى سمعوها عتيد الاخوانيه. يا جماعه بيقول لي عتعيد الاخوانيه، يقولوا لي لا عتيد الاخوانيه. ومن يومها وانا معروف وسط الاخوان هناك، الاخ عتيد راح، الاخ عتيد جه، يا اخ عتيد عايزين كذا، اخ عتيد كلم. اما ليه بقى المشاهدات عندي بالملايين؟ فدي مش عشان خاطر سواد عيوني، لا عشان الصدق والاحترافيه بص انا مش همدح في نفسي كتير، يكفيني كلام الناس عني. لا تصدقوه لانه شخص كاذب واجير ومدعي وماكينه اطلاق شائعات على كل ما يحدث. ده شخص كاذب وسماه وملامحه فيها الكذب الكامل والإفك الكامل. لا تصدقوه ولا تصدقوا كل ما يقوله. اللهم لك الحمد. البني ادم مننا يا جماعه غير سمعه طيبه. الواحد والله الكلام اللي بيتقال عليه في غيابه يكفيه وزياده. وبعد ما حضرتك اخدت فكره كده مين اللي بيتكلم مع حضرتك، فنقول بقى واحنا نفوسنا راضيه كده وما عندناش ولا ذره شك واحده، يلا بينا يلا بينا. اي حد هيبص على مصر من بره هيلاقي رئيس منتخب وقضاء وبرلمان وجيش، هيقول الله امال انتوا زعلانين ليه؟ ما الديمقراطيه مغرقه الحنفيه، انتوا عايزين ايه تاني؟ في حلقه ايران اللي فاتت عرفنا ان ايران فيها ديمقراطيه برضه ورئيس وانتخابات والدنيا زي الفل وتمام التمام. قلنا ان الثوره الايرانيه نموذج ناجح للثورات رغم الاختلاف الديني والعقائدي. اخدنا الجانب المشرق اللي نفسي نقتدي بيه ونقلده. اما النهارده بقى فموعدنا مع الجانب الاخر من النهر. بعد انتصار الثوره الايرانيه سنه 1979 والقضاء على الحكم العيلة المالكة، دخلت ايران يا مؤمن في حكم الفرد الواحد وولاية الفقيه. الا لا مؤاخذة ايه ولاية الفقيه دي؟ الله يبارك. بص مع اني ما بحبش اخش في المسائل الدينية والاعتقاد، الا ان الجزئية دي تحديدا لازم نفهمها عشان نعرف الدنيا هناك ماشية ازاي. شوف يا مؤمن، هو لحد سنة 262 هجرية كان الشيعة كلهم على مذهب واحد. الامام هو علي بن ابي طالب رضي الله عنه، وذريته من بعده ائمة معصومين يقودوا الامة الى قيام الساعة. كل امام يوصي باللي بعده، وده نظام اسلامي اسمه الاستخلاف. يعني الامام الحالي هو اللي يقول فلان يخلفني من بعدي وهكذا يخلفني من بعدي وهكذا يخلفني من بعدي وهكذا. حلو الكلام ده فضل شغال يا مؤمن لحد سنة 260 هجرية لما مات الامام رقم 11 اخر واحد من نسل الامام الحسين، وكان اسمه الحسن العسكري. المشكلة ان الحسن العسكري مات من غير ما يستخلف حد بعده، وكانت كارثة كبيرة قسمت الكيان الشيعي الواحد ده ل 14 فرقة. احنا النهاردة مش بصدد الوقوف معاهم كلهم، بس في فرقة منهم اسمها الاثنى عشرية، وهي دي اللي عليها الشغل والكلام كله. الاثنى عشرية دول يا مؤمن قالوا لك لا، ده الحسن العسكري كان عنده ولد اسمه محمد مخبيه من السلطان وهو ده الامام المهدي بتاعنا. طيب قشطه تمام، هو فين بقى عشان يقود الامه بقى ولا ايه؟ قال لك لا هو غايب دلوقتي مستخبي، غيبه اسمها الغيبه الصغرى عشان احنا خايفين عليه. بس في 4 من المشايخ بتوعنا بيتواصلوا معاه وبييجوا يقولوا لنا احنا نعمل وفضل إيه؟ ال4 دول يا مؤمن يبلغوا الناس بالكلام اللي بيقول لهم عليه الامام محمد المهدي. وال4 دول كان كل واحد فيهم اسمه الباب، يعني ال4 دول اسمهم الابواب عشان عن طريقهم المهدي بيوصل اللي عايز يوصله للناس، لحد ما مات اخر باب فيهم سنه 329 هجريه. طب كده احنا دخلنا في دوامه تانية يا مولانا، مين اللي هيتواصل مع المهدي دلوقتي؟ مين هيحكم ويقود الامه؟ خلاص خلوا الامام المهدي يظهر بقى رجاله. قال لك لا، ده احنا كده بقى دخلنا في الغيبه الكبرى. طب ايه الغيبه الكبرى دي كمان؟ الغيبه الكبرى دي اللي هي الامام بتاعنا موجود في الحفظ والصون وهيفضل موجود العمر كله ما تقلقوش، بس مش هيظهر الا في اخر الزمان عشان يقضي على الشر والشرير. طب قشطه ماشي، احنا بقى هنعمل ايه لحد اخر الزمان
ده؟ هنقعد نلعب بلاي ستيشن يا عم؟ مين اللي هيقود الامه يا عم؟ وهنا بقى يا مؤمن ظهر مصطلح النيابه او الولايه او ولايه الفقيه. عالم من علماء الشيعه يقود الامه الشيعيه ويسلم الرايه للي بعده واللي بعده يسلمها للي بعده لحد ظهور المهدي. لحد دلوقتي دي مجرد عقيده ملناش دعوه بيها، لا دخلت في دنيا ولا دخلت في سياسه. كل اللي عملته ولايه الفقيه انها حافظت على المذهب الشيعي من التفكك والانهيار، لان الفكره عندهم مرتبطه بوجود شخص ما على راس الكيان، واتحلت اهي الحمد لله. بس برضه ما ننساش مين المخلص ومين اللي هيجمع شتات الامه الشيعيه ويحارب الاشرار. مين؟ شطور الامام محمد المهدي. فاكرين في حلقه صفعه القرن لما قلنا ان ثيودور هيرتزل خالف العقيده اليهوديه اللي بتقول ان في مخلص هينزل من السماء يجمع شتات اليهود، وهيرتزل اللي قال لا او استعجل الموضوع وهو اللي راح جمعهم في ارض الميعاد بتاعتهم او في ارض فلسطين. طب فاكرين لما قلنا ان في يهود متدينين ضد فكره اقامه دوله يهوديه من الاساس وضدها لسه لحد النهارده؟ هو ده اللي عمله الخميني بالظبط. الراجل انشا هو دوله شيعيه وقام بدور المخلص وقشطه كده ومش هنستنى حد والمهدي اتاخر قوي. يعني زي ما هيرتزل خالف اصل العقيده اليهوديه اللي بيدعي ان هو بيناضل عشانها، فالخميني برضه خالف اصل العقيده الشيعيه. الناس بتزعل مني لما بقول بقى ان الخميني ده كان راجل ذكي وداهيه. انا مش هجوز اختي يا جدعان، انا بنقل تاريخ مش بكتب مذكرات. الخميني خدع كل طوائف الشعب الايراني جوه ايران، وخدع العرب اللي هتفوا له في ثورته اللي بين قوسين اسلاميه اللي كانوا موجودين بره ايران، وخدع الغرب اللي ظن انه هيبقى مجرد تابع او صوره للجيش الايراني اللي هو في الاصل تابع للامريكان. شيوعيين على علمانيين على يساريين على ليبراليين، كان كله يا مؤمن بيشيل صوره الخميني ويمشي في الشارع يهتف باسمه ايام الثوره. وبعد نجاح الثوره اللي ايوه برضه نجحت غصب عني وعنك، بدات المشانق تتعلق في شوارع ايران، وبدا العرب يشربوا مر ايران والغرب فوق البيعه كمان. اتعلقت المشانق في الاول لرموز النظام القديم والشعب كله واقف بيسقف ومبسوط، بس خلص النظام القديم خلاص واصبح هناك معارضه لولايه الفقيه. ولايه الفقيه دي اللي هي مستمده من ولايه المهدي، والمهدي ده اللي هو بيستمد ولايته من الله سبحانه وتعالى. خد بالك، فيبقى العقاب الوحيد لمن يخالف اراده الله ايه يا مؤمن؟ الموت على اعواد المشانق. من سنه 1979 لما رجع الخميني لايران لحد سنه 1989 لما مات، المنظمات الحقوقيه قالت ان ايران نفذت اكتر من 55,000 حاله اعدام. انت متخيل الرقم؟ النظام الايراني قال لك لا والله احنا اعدمنا كل اللي اعدمناهم 4000 بس، وكل دول بيبالغوا يعني، وهو 4000 شويه مجرمين عاملين زي مجزره رابعه بالظبط. الاخوان قالوا الاعداد بتتراوح من 1200 ل 6000، راح العسكر مطلعين بيان قال لك لا والله دول كدابين، احنا كل اللي قتلناهم 700 واحد بس. منتهى الاجرام انك ما تعرفش واحد بس من كل الارقام دي انت دمرت بيه مين وحرمت منه قد ايه. المهم يا مؤمن ان النظام الايراني اتورط في حرب مع العراق في بدايه ولايه الفقيه دي سنه 1979. الحرب دي قعدت حوالي 8 سنين ومات فيها اكتر من 160,000 ايراني، كلهم ماتوا مغلوبين على امرهم بالتجنيد الاجباري. الحرب دي عايزه حلقه لوحدها وهيكون فيها خسائر العراق برضه، لانها ما ينفعش تمر مرور الكرام كده، وباذن الله هنبقى نعمل لها حلقه لوحدها. بس الشيء بالشيء يذكر، وانا قلت الحلقه اللي فاتت ان ايران عدو حقيقي لامريكا زيها زي كوريا الشماليه كده من يوم بدايه ولايه الفقيه. بس انا الصراحه عايز اقول لك على سر، خد بس ما تخافش، انا مش عارف اجيبها لك ازاي والله، بس امريكا باعت سلاح لايران سنه 85 عشان حرب العراق. لا ثواني كده، انت بتناقض نفسك بقى يا عم عبد الله ولا ايه؟ ازاي اعداء وازاي بيبيعوا ويشتروا من بعض؟ لا وسلاح كمان، ده كده الحكايه فيها ان بقى يا مولانا. ايوه طبعا فيها ان وكيف ولماذا كمان. دي كانت فضيحه كبيره وقتها، وكان اسمها ايران كونترا او ايران جيت. امريكا ساعتها يا مؤمن كانت بتدعم حركه اسمها كونترا في نيكاراجوا. كونترا دي كانت ضد الحكومه اللي بيدعمها الاتحاد السوفيتي، فكان طبيعي ان امريكا تدعم حركه كونترا في المقابل طبعا. بس الدعم ده كان في الخباثه كده بعيد عن عين الكونجرس والدفاتر اللي بتتكتب، وطالما بعيد عن الدفاتر يبقى مفيش فلوس. فكانت الحكومه الامريكيه ساعتها برئاسه رونالد ريجان بتعمل كام سبوبه كده خارجيه وبتمول بيها مشاريعها اللي بره، والكلام ده كله طبعا بعيد عن الكونجرس. في نفس ذات الوقت كان في 5 امريكان مخطوفين في لبنان وامريكا مش عارفه ترجعهم، وهوب بتظهر ايران اللي محتاجه السلاح في حربها مع العراق وعايزه شويه صواريخ كده لزوم اعاده الملاك. وقتها بقى كانت الامم المتحده عامله عقوبات على ايران وممنوع حد يبيع لها سلاح، وامريكا مصنفه ايران ان هي دوله راعيه للارهاب ومن اكبر اعداء العم سام، وايران ساعتها بتهتف الموت لامريكا وبتهتف بزوال الكيان الصهيوني وليله كبيره قوي. بس المصالح بتتصالح يا واد عم. الكيان الصهيوني عرف ان ال5 امريكان المخطوفين في لبنان دول تحت ايد النظام الايراني، وعرف طبعا ان ايران محتاجه سلاح، ده بجانب ان سواء صدام او الخميني الاثنين اعداء لامريكا وللكيان الصهيوني. فراح الصهيوني لماما امريكا وقال لها والله واي نوت، ليه ما نديش ايران السلاح ونخليهم يطحنوا في بعض وفي نفس الوقت نحل ازمه الرهائن بتوعكم وعليهم قرشين يساعدوكم في حكايه نيكاراجوا دي. امريكا قالت له ايه الدماغ دي؟ اللهم صل على النبي عليه. طبعا هو ما ردش وما رضاش يقول عليه الصلاه والسلام لانه صهيوني
صهيوني بقى. المهم ان الصفقه تمت في فرنسا يا معلم بوساطه صهيونيه، وكانت اول شحنه من صواريخ تاو الامريكيه استلمتها ايران في 20 اغسطس سنه 1985. لو الشحنه طلعت من امريكا على الكيان الصهيوني والكيان الصهيوني على طهران كمان، وفضلت الصواريخ طالعه من واشنطن لطهران والفلوس طالعه من طهران لواشنطن، والكيان الصهيوني شغال بينقل والدنيا ماشيه زي الفل لحد يوم 3 نوفمبر سنه 1986. مجله اسمها الشراع اللبنانيه عرفت بالخبر ونشرت يا معلم. ما تعرفش بقى ايران اللي بسط لهم المعلومه دي ولا جت منين، بس اهو 12 وخلاص. كانت فضيحه كبيره والكونجرس قلب الدنيا واتحاكم فيها اوليفر نورث مساعد الرئيس الامريكي وقتها. الحكايه دي بقى بيستشهد بيها اصحاب نظريه ان امريكا وايران حبايب وان الصراع بينهم مجرد اعلام بس وخلاص. طب يا مولانا انا هنزل على رايك، بس ما قولك في اللي بيعمله النظام الايراني هناك جوه ايران في الاحواز مع السنه وغيرها من المناطق، وبره ايران كمان زي العراق وسوريا واليمن؟ هل الاجرام اللي عينك شايفاه ده مجرد تمثيليه هو كمان، وانهم سمنه على عسل برضه بيتخانقوا اعلاميا بس، ولا ده دم حقيقي وقتل حقيقي وحرق حقيقي ونهب حقيقي وترويع امنين؟ طب ايه رايك بقى لو قلت لك كمان ان ايران سمحت لتنظيم القاعده السني انه يعمل معسكرات تدريب على اراضيها في الثمانينات، وده حسب الوثائق اللي لقيتها امريكا لما اقتحمت مقر القاعده في 2011 في باكستان، والكلام هتلاقيه تحت في المصادر، شوفه وملي عينك منه كويس. وايه رايك لو قلت لك كمان ان ايران بتدعم حركه حماس السنيه علنا بالمال والسلاح في قلب غزه؟ اوبا، يبقى كده في علاقه كمان بين السنه والشيعه من تحت الترابيزه وبيمثلوا علينا هم كمان؟ ابدا يا زعيم، كره النظام الايراني للحركات السنيه دي ما يقلش ابدا عن كره الامريكي، بس المصالح اولا واخيرا. تنظيم القاعده عدوي يبقى حبيبي، وحماس عدوي تبقى حبيبي. واكبر دليل على حوار المصالح ده ان النظام الايراني نفسه قبض على قيادات من تنظيم القاعده اللي كانوا اصدقاء الامس، وقال لامريكا ها تاخديهم وتدفعي كام؟ والله مصالح يا مولانا، مجرد مصالح. زي الكويت كده من كام يوم قبضت على 8 مصريين مقيمين على اراضيها، الناس كانوا مسالمين وبيحترموا كل قوانينها، قبضت عليهم عشان تسلمهم للسيسي وهي عارفه ان هم مظلومين، وعارفه كمان ان نظام السيسي نظام مجرم وبيتبلى عليهم وهيخفيهم ويعذبهم ويرميهم في المعتقلات مده طويله. بس قشطه وماله، مقابل المصلحه كله يهون، بلا انسانيه بلا وجع دماغ يا راجل. لا في معيار ديني ولا معيار اخلاقي ولا اي طين. العلاقات بين الدول مش زي العلاقه بيني وبينك كده نزعل مع بعض فنقطع كل حاجه، لا، علاقات الدول زي الشركات مبنيه على البيزنس، هتديني ايه وهتاخد مني كام، مش هديك المنتج ده ولا هتشوفه، بس ممكن نتكلم ونتفاوض في المنتج التاني. ايران الثوره اللي وقفت ضد ظلم الشيعة عشان حريه شعبها، هي ايران الحرس الثوري اللي دخلت سوريا وقمعت الشعب السوري باعتى الاسلحه عشان طلب نفس المطلب. السوريين ما كانوش عايزين اكتر من الايرانيين نفسهم كانوا عايزينه، عيش، حريه، عداله اجتماعيه. قواع الايرانيين في نظام اكتر قمعا وظلما من نظام الشاه، وبيحكمهم هناك زي العسكر بالحديد والنار، وناره امتدت كمان للدول اللي حوالين منه في العراق وفي سوريا وفي اليمن. احنا كده تقريبا ممكن نكون خلصنا، بس الامانه في النقل خلتني اقول في حق ايران كلام ايجابي وكلام سلبي. ممكن اكون ما توفقتش وانا بعرض ايجابيات، ممكن سامحوني، بس تحملوا الحقيقه بحلوها ومرها، وممكن كلامي عنهم بالشياكه اللي انتوا شفتوها دي ممكن تكون سببت جرح لحد يكون اتكوى بنار النظام ده. الناس دي بقى طلبوني ان انا اعتذر، وانا ما عنديش اي مشكله في الاعتذار، انا اسف وحقكم عليا. انتوا عارفين ان انا بشتغل لوحدي، وارد جدا ان انتوا تجدوا مني زله هنا او سقطه هناك، انا مش معصوم، بس مش ممكن ابدا هكابر عن الاعتذار عنها لو حد راجعني وقال لي عندك معلومه غلط. والناس اللي بتعمل فيديوهات والناس اللي بتكتب بوستات للرد على عبد الله الشريف، محدش يا جماعه لا يهاجمهم ولا يخونهم، اسمعوا منهم ممكن يكونوا بيكملوا الحكايه، شوفوا حجتي وحجتهم وشغلوا دماغكم وشوفوا مين الصح ومين الغلط. انا نفسي لما بيقع قدامي رد يا اما بشوفه او اقراه وراجع وراه. واعذروني معلش انا مش بعمل ردود على ردود الناس دي عشان مش هنسيب احنا عدونا الصريح ونقعد نعمل ردود على بعض، بس على راسي والله، وبستفيد منهم كمان وبقول لهم شكرا، وشكرا لكل اللي بينصحوني وهم بيحسنوا الظن بيا، وشكرا ليكم انتوا كمان انكم صابرين عليا وعلى الماده التقيله اللي انا بقدمها دي. عايز اقول لكم كلكم شكرا، شكرا والله. بس كده يا مؤمن. سلام عليكم. وعسكروا نيمون اليوم بحاله، سهرونا الليل بطوله، قلبوا حال الدنيا يابا، واللي معدول يقلبوا له، عسكري التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له، عسكرينا مسكينوا له، وعسكروا نيمون اليوم بحاله، سهرونا الليل بطوله، قلبوا حال الدنيا يابا، واللي معدول يقلبوا له، عسكري التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له.